هذه هي الخدمة ديال العطاشه، هي هذه، كيجي كيخدم كيحفر كيمشي بحاله كيخليها هكذا. الاخوة السلام عليكم، تحية للجميع. جبرتوا الاخوان الطريق ديال برشيفه، طريق ديال برشيفه كرزيانه حمو الحداد، المهم قريبه من السطوف ديال الثانية. كما كتشوفوا الاخوان جينا باش نصوروا هذا الفيديو هذا على حساب هذا الحفاري وهذه الحفرة اللي قد الصخرة هذا الخندق، هذه ماشي حفره اللي كنعانيو منها حنا كسائقين النقل المستخدمين، كيكونوا هازين الناس 20 ديال الناس، راه كيفاش كنعاودو تما الاخوان عالم علينا غير الله. كما غتشوفوا الاخوان انا غادي نباركي وغنرجع باش تشوفوا داكشي كامل في هذا الفيديو هذا، وشوف حتى الحديد كيفاش كيهاول في ديك الحفرة باش نوصلوا الرسالة للمسؤولين. وصلوا هذا الغشن، هذا ماشي خدمة، هذا الغشن هذا راه باينة صافي. كيجي الناس ابانديس كيجيو كيحافروا كيردوا ليها التراب وكيمشيو بحالهم وكيخليوها عباد الله يرزقوا الحديد ديالهم كما غتشوفوا الاخوان. وعاد جزء كبيرة كما كتشوفوا هذا كلشي كيعرف، هذا اللي كيطلع من هنا ديال الشيء، كلشي اللي كيطلع من هنايا راه كيهرب منا وكيعرف هاد البلاصة هادي راه كبرت. شحال هادي كانت صغيرة، دابا مع الحديد مع استطاعت هاد الايامات الحفرة كبرت وهاد كبيرة. شوف اسمع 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 الاخوان اسمع، شي لا دقه راه كلشي كيهرب منا، ومع ذلك ضروري رويضه واحدة غطيح. ها كما كتشوف ضروري. شوف هذيك كيفاش نقزت. علاش ما كاينش مراقبة؟ علاش طنجه رجعت هكا؟ هاد الشركة ديال امانديس كيعملوا اللي بغاو، كيجيو كيحفروا كيترعوا الطريق وكيمشيو بحالهم، كيردوا عليها التراب وكيمشيو بحالهم، كيخليو عباد الله يترزاو في الحديد ديالو في ال pièces ديالو. علاش ما يراقبوش هاد الناس هذا، ما يحاسبوهمش؟ علاش دابا واش ما حتى شي مسؤول ما كيطلع من هنايا، قايد وشي مسؤول شي بلديه ولا شي واحد والو. شوف الاخوان شوف راه كارثة والله، راه شوف راه كبيرة كبيرة الاخوان، راه خندق هذيك، وماشي بهاد البلاصة هادي، راه في اي بلاصة كيحفروا فيها كيخليوها هيدي، وإلا جاو عدلوها كتضرب شهر شهرين كتكون مشات تحفرات.